Normalement راك فاهم très très bien، ما كان لا نزيدو نعاودو يا اخي. اه يا بابا، خلاص راني فاهم 200%. صحيح، دوك نعطيك مثال ونشوفك ترى فهمت ولا ما فهمتش. تبعني مليح، 5 زائد 7 كم تساوي؟ اصبر اصبر اصبر، ما تقوليش، اصبر. شوف، 5 زيدوا لها 7، 2، 39. زيد قولي اني غلط. 39؟ آه ربي، راح نطيش راهي من الباكو، ومنين جبت 39؟ عايشك فهمني منين جبتها. او لا، هاني غلطة، او 39 هاني صحيح. إيه. هيا نديرو بالآلة حاسبة ونشوف شكون غلط. سكر فمك لا نخلطك في بعضك بغلة. ايه، نقرا وتزيد تضربني، هذه مليحة. شوف يا سيدي، سماكم داير فينا مزية كراك تقرا. إيه، تضرب فيا، ما نقراش ما نقراش والله ما نقرا. ارواح، قلت لك ما تقلقنيش لين نجي نهرسك خماج. هاي، ما تضربنيش ما تضربنيش. تشفى بوي نهار كنت نقول لك باللي يا داب مقيل في راسه وانت تقول لي كيفاه، هاو حاجة ما يعرف يديرها، والدليل هاو تواك. وشني؟ انا دابا؟ هاو ها حمار، واش ما عجبكش الحال ولا؟ oh déjà c'est bon، هذا وين فهمتك، الله غير هذا وين فهمت. اه، روح قول لي ترى واش فهمت. والله غير فهمت باللي انت ما عندكش مخ، عندك داب مقيل في راسك. داب يهدر على داب. بابا شوف لي، هاني نضربه. او déjà انت غير سكر فمك برك، نهار طول وانت حاكم التليفون هذاك، jamais شتك تقرا. بصح هاك ما حلبتنيش في النقاط، راني نداير نية في الهبال. بصح نقولوا معليش، الفصل الاول راني غمضت عينيا، الفصل الثاني ان شاء الله كون ما تجيبش مليح اقسم بربي غير نطاربك. ايه، سمع، هذو غالطين، كيف راح نمحيهم انا دوك؟ اعطيني effaceur. او منين نجيب لك effaceur انا؟ لا، انا اللي راني نقرا يا اخي تاو. ايه والله غير مزعج الطفل هذا، روح جيبوه في ال cartable تاعي. هاو على بالي بلي هو في المحفظة تاعك، يروح جيبوا لي تا. هاك تشوف ابويا ذاك الدخس سيدي، هذا يحترمني انا هذا. راني نتمسخر معاك برك، والله غير نتمسخر. هم بداو يقلقوا فيا les messages تاعك، انت فهمت ولا ما فهمتش؟ هيا نحي عليا الزبل تاعك انا وجبت تقرا هيا. ايه، الله يبارك على خويا القراي، كيفاه ديت 25 في الرياضيات؟ 25؟ كيف 25 هذه؟ ترى الورقة نشوفها. اه، كي عاد هاني يعرف يقرا الرياضيات هكذا يولي هو اللي يقريني الرياضيات ماشي انت. هاكا بابا الورقة هاك. بسم الله، الاسم هاني، اللقب 0.25. واش معناها بابا 0.25؟ في حياتي سمعت بالعلامة هذه، والله دا 25 صح. شوف ابوي، شاهد واستغفر، ما تقلق ما والو، هذا راه واجب منزلي عطاه لنا الاستاذ نديروه، هذا مكان برك. كيف واجب منزلي؟ هاي مكتوبة فرض قد راسك المكعبر هذاك، تمسخر بيا تا. بابا، هم مازالوا الورق بزاف في ال cartable هذه، تحب نزيد نعطيلك نعطيلك. او هات نشوف، هات déjà بدات تطلع لي la tension. هاكا بابا هاك. يا ربي يا ربي، بسم الله، استدعاء. لا لا. استدعاء ولي تلميذ هاني بسبب المشاكل والتشويش. والله وليت تدير المشاكل وتشوش. المشاكل؟ والله ماني ندير في المشاكل ابوي، ساعة ساعة نهضر في الحصة برك. وانا نقول بعث وليدي الهاني يقرا باه يهز لي راسي في السماء، وانت مدير لي ديقه في القسمة، ما تحشمش. يا ربي يا ربي. شوف نقول لك حاجة، سينوجا روح جيب لي حاجة نهرسو بها، روح. هاكا بابا هاك، انا نجيب لك واش تحب، انا نسمع لك الهضرة. صاحيت وليدي، وامشي تقرا انت ثاني، sinon يصرى لك وش راح يصرى لهاني دوك. اه خلاص خلاص، انا راح نقرا بابا، انا رايح. وانت اليوم نطاربك، نحي السروال.